السلام عليكم، je suis de retour. اليوم درت لكم une vidéo par rapport à la demande de CNF. بصح راني نسيت واحد النقطة رئيسية، يعني نقطة هامة خلاص بالنسبة لل numéro de CNF et le TOCG. وشي المعنى تاعها؟ حنا رانا عارفين بلي كل ما تحط ملف في اي طلب، الملف هذا لازم يكون عنده رقم. Donc جاوني des jeunes كانوا مديرين les demandes de CNF وكلش، تلاقيت معاهم هكا يعني بالمناسبة par hasard، جاو عندي قالوا لي حنا عندنا CNF. قلت لهم شحال قعدتو فيها؟ قالوا لي ما طولناش، même pas 6 شهور. تحيرت انا، قلت كيفاش هذا؟ يعني بعث demande منا من الجزائر، هذا قاوري اللي في فرنسا يقعد فيها عام، عام ونص باش يمدوها له، تاع الجزائر يبعثوها له في 6 شهور. قلت له خويا نشوف ترى الورقة هذه اللي بعثوها لك CNF. واش راه جاب لي؟ راه جاب لي un accusé de réception بلي comme quoi voilà, nous avons bien reçu votre dossier qui a été inscrit sous la référence CNF numéro كذا كذا. يا جماعة، دركا باش نفهمكم في حاجة، كي تروح انت للبوسطة تروح تجبد الصوارد ويكون غاشي بزاف، واش دير يا اخي؟ يعطولك numéro باش تحكم بلاصة، ومن بعد وين يخرج ال numéro تاعك في ال téléviseur نوض تروح تسلك. هذا يسموه النظام. حتى من الجماعة اللي مديرين les demandes de CNF، bon، تاع la demande على واش درتها؟ درت الطلب CNF، donc automatiquement هو كي يحكم ال dossier تاعك هو راح يسجلك، يعطيك numéro ويقول لك la demande de CNF تاعك رانا سجلناها تحت الرقم كذا كذا. دركا بين ما يبعثوا لك يقولوا لك رانا حكمنا ال dossier تاعك ورانا عطينا لك رقم تاع الملف تاعك مثلا 2015. يعني كيفاش نتوما؟ فهمتش انا l'intelligence هذا. زعما انا قلت العبد surtout الجزائري قافز يفهم الامور هادو. من بعد كي درت عليها une petite enquête، قال لي l'écrivain public هو اللي قال لي. سبحان الله، يعني وين نروح نلقى المشكل تاع l'écrivain public. شوفوا يا جماعه، ما تخليوهمش يتمسخروا بكم. يروح يدير لك طلب، يبعثوا لل pôle de la nationalité، بعد 4 شهور، 5 شهور، 6 شهور، عام، ça dépend يعني de كل واحد كيفاش هو وزارو وقتاش يجاوبوه. يعيط لك l'écrivain public يقول لك ها سيدي، ها ما عطاولك CNF، دركا ريح الصبر حتى يبعثوا لك CNF تاعك. هادي راهي كذبه، c'est un mensonge. قالوا يا واحد الراعي، هذا هو واش هو يكذب عليكم. Le numéro، اي ملف soit يكون CNF ولا يكون une carte d'identité ولا، عالميا هذه، وين تحط تروح تحط ملف ولا تروح نقول مثلا تطلب خدمه، تدفع ملف الاداره، الادارة تعطي لك رقم الملف. ça ne veut pas dire باللي ça y est راك دبرت CNF، راك دبرت الخدمه. كي تروحوا ديروا طلب السكن يعطي لك رقم، يعطي لك un reçu باللي راك دفعت numéro dossier de logement وراك تستنى. يعني كي تحط dossier de logement، كي يعطي لك ال numéro تاعك، يعني دير في بالك بلي ça y est، c'est bon، راهم شدوا عليا ال dossier، ça y est اللي ديت الدار. اي والله، يعني il faut pas تهبطوا ال niveau تاع العبد للمستوى هذه. اي واحد يدير une demande de CNF، لاش تبعت dossier فيه فرد ورقه، ما يشدوها عليك الورقة تاعك هذيك ويحطوا لك فيها dossier numéro كذا كذا باش ما يوتروهش برك، parce que عندهم بزاف الخدمه، les demandes بزاف. ويحطوا لك من تحت le TOC. Le TOC هذا واش هي؟ حنا كما نقولوا العدالة تاع الجزائر، عندكم الغرفة الاولى، عندكم الغرفة الثانيه، عندكم الغرفة الثالثه. هما عندهم قداش الغرفه؟ حتى هما عندهم الغرفة اللي تقوم بالجزائريين، عندهم الغرفة اللي تقوم بالمغربيين، عندهم غرفة اللي تقوم بالتوانسة، ب les Sénégalais، et cetera et cetera. Donc كي يبعثوا لك ورقة وتروحوا تهزوها من عند l'écrivain، écrivain تاع الخرطي. يقول لكم باللي voilà او جاك numéro CNF، numéro CNF هذاك اعتبروه accusé de réception، فيه رقم تاع الملف. لكان انت راك طامع تقول باللي ça y est، c'est bon، عطاو لي CNF، CNF هذا هو موش حاجه اللي سمعت، ماكش تروح للسوق باش تكوموندي كعبه بيتزا ويحط لك ال numéro de commande تاعك ومن بعد تقعد انت في دارك حتى نجيك للدار. C'est pas comme ça que ça se passe pour un CNF. مالا هادو la plupart كامل راني نحط في les vidéos تاعهم اللي حاطينهم في يوتيوب ولا في شش، ما لقيتش واحد فيهم يعني اللي يحكي على الموضوع هذا. على واش؟ ماذا بكم يغلقوا، ما كانش تبلعوا عينيكم 100%. وبالتالي كيفاش درت une demande، بعثوا لك numéro CNF، ما كانش ما فيهاش هذه. Ça ne veut pas dire باللي عطاو لك CNF، ça veut dire باللي المعنى تاعها رانا شدينا عليك الملف فقط تحت رقم كذا كذا وخلاص، وراه موجود في ال bureau ولا الغرفة رقم كذا، رقم 40 ولا رقم 50 ولا رقم، هم على كل حال عندهم 50. Le pôle de la nationalité هذا راكم شفتوه فيه ثلاث طبقات والعلا تاعو تقريبا واحد 80 متر، خاطر باش راهم يدرسوا في الملفات تاع العالم كامل. Donc كل غرفة مستكلفة بجهازين. Donc هما numéro CNF واش تسمى؟ رقم الملف. و le toc هذا c'est quoi؟ Le toc هذا c'est الغرفة وين الملف تاعك محطوط، شكون اللي يدرس فيه هذا ما على بالناش. تقدروا تتصلوا بهم سواء بالتليفون سواء تتصلوا بهم par email. درك انتم كي تروحوا عند l'écrivain public يحبوا انسان يستطلع، يحب يشوف الملف تاعو وين واصل، تروح عند l'écrivain يقول لك اروح نكتب لك بريه. علاه يكتب لك بريه وانت عندك l'email؟ L'email موجود، تكتب لهم اليوم par email غدوه يجاوبوك، ما فيه حتى مشكل. وزيد بزياده واش راح تخلص؟ راح تخلص حق la connexion. كي تروح هذا كي تكون في السيبر تعطي له 5000، ولا كان عندك في الدار ديرها بلاش، ساهله خلاص. ولا كان انت ما تعرفش تكتب بالفرنسي، كاين des gens اللي يعرفوا يكتبوا بالفرنسي، جيب صاحبك قال لك اخويا روح s'il te plaît اكتب لي j'ai l'honneur de vous demander de bien vouloir disons je voudrais connaître l'état d'avancement de mon dossier concernant le CNF numéro كذا كذا كذا. وهذيك كي ديروها ما ديروهاش وحدها، ديروا une demande par internet avec un certificat de résidence كما اللي دفعتوه في الملف تاعك النهار الاول. Certificat de résidence يحط فيه سما شغل تعطيو لهم بيان باللي مول الشي هو اللي قاعد يدير في الطلب، زايد la photocopie recto verso تاع la carte d'identité تاعكم. تبعثها الصباح قادر العشيه يجاوبك. مالا شوف اليوم الموضوع تاع la vidéo هذه باش نفهمكم في الرجوع تاع le pôle de la nationalité كي يبعثوا لكم الوثيقه هذه ويعطيو لكم numéro CNF ويعطيو لكم le toc G، المعنى تاعها numéro CNF تسمى رقم ملف. Ça ne veut pas dire عطاو لك CNF. هادي ديرها في راسك، غرسها في راسك، وواحد ما يزيد يعقبها عليك. و le toc G ça correspond المعنى تاعها بيرو، كل بيرو عنده رقم تاعو. هذا ما كان، ان شاء الله تكونوا فهمتوني وما تزيدوش تخليو الجماعه هادو اللي زعما حاطين رواحهم مساعده للجنسيه الفرنساويه، هادو ماهيش مساعده، هذه مساعده ليهم هما باش يمكسوكم كل بريه ما نعرف قداش يحسبوها، والهدف تاعهم باش يعطلوكم على قد ما يقدروا، خاطر ماش قد ما تتعطل قد ما عنده فايده فيك. هذه هي. تبقاو على خير، bonne année 2021، ان شاء الله يكون فيها خير. Bye bye.